أهلا بيكم. في الفيديو ده هنتكلم عن أهم 10 كتب في تخصص هندسة الإنتاج أو التصنيع، وهنقول في نهاية الفيديو إزاي تحصل عليهم. سواء كنت طالب أو مهندس فأكيد بتحتاج تقرأ عن موضوع معين أو تبحث عن معلومة محددة. في الفيديو ده هنتكلم عن أهم 10 كتب بالنسبة لمهندسين الإنتاج، هتلاقي فيهم بنسبة كبيرة الموضوع أو المعلومة اللي بتبحث عنها، وهيوفروا عليك وقت ومجهود كبير في عملية البحث. لو بدأنا بالكتب اللي تخص المانيفاكتشرنج أو التصنيع، ففي المقدمة طبعا هيكون كتاب Fundamentals of Modern Manufacturing، ومؤلف الكتاب هو مايكل جروفر. لو شفنا محتويات الكتاب فهو بيشمل معظم موضوعات هندسة الإنتاج. الكتاب بيدي معلومات عن كل موضوع بصورة مبسطة، وبيركز على المعلومات الأساسية بدون الدخول في تفاصيل دقيقة، ولكن المعلومات دي بتكون كافية إنها تديك باك جراوند كويسة عن الموضوع، وبتخليك تتعامل مع الكتب الأكثر تخصصا بسهولة. الكتاب الثاني هو Manufacturing Engineering and Technology، ومؤلف الكتاب هو كال باجيان. الكتاب بيشبه لحد كبير الكتاب الأول اللي اتكلمنا عنه، وبيشتغل بنفس المبدأ، بيغطي معظم الموضوعات وبيدي المعلومات الأساسية في كل موضوع. الفرق بينهم في الأسلوب وفي طريقة الصياغة، بالإضافة إلى أن كتاب جروفر بيدي معلومات أكتر شوية عن عمليات التصنيع المتقدمة زي تصنيع الاي سي والنانو فابريكيشن. طبعا احنا عارفين ان عمليات التصنيع يا اما تشغيل او تشكيل، فلو كنت مهتم بالتشكيل وبتبحث عن كتاب متخصص فكتاب هاند بوك اوف ميتال فورمينج هيكون اختيار مناسب جدا. الكتاب تبع السوسايتي اوف مانيفاكتشرنج انجينيرز، جمعية مهندسين التصنيع الأمريكية. الكتاب بيتناول تشكيل المعادن بالتفصيل، بداية من الأساسيات مرورا بعمليات تشكيل الكتل زي الطرق والدرفلة والسحب، وطبعا تشكيل الألواح زي التني والسحب العميق وصولا لعمليات التفريغ والتخريم. يعني الكتاب بيغطي كل عمليات التشكيل بصورة مفصلة. طبعا في مهندسين كتير مهتمين ببعض التخصصات داخل عمليات التشكيل، وخصوصا تصنيع البلاستيك، وهنا هنرشح كتاب مهم وهو البلاستيك بارت مانيفاكتشرنج، وهو بيتبع أيضا جمعية مهندسين التصنيع الأمريكية. لو بتبحث عن كتب متخصصة في التشغيل، فالتشغيل زي ما احنا عارفين فيه 3 اتجاهات: التشغيل التقليدي والتشغيل غير التقليدي والCNC. بالنسبة للتشغيل التقليدي وغير التقليدي فكتاب Fundamentals of Machining Processes Conventional and Non-Conventional هيكون مناسب جدا، والكتاب طبعا من تأليف الدكتور حسن الحوفي. الكتاب بيتناول موضوعات تشغيل المعادن بالتفصيل، بداية من عدد القطع وميكانيكية عملية القطع نفسها، وبعد كده بيتكلم عن عمليات التشغيل التقليدية زي الخراطة والتأب والقشط والتفريز والتجليخ، ثم عمليات التشطيب زي الهونينج واللابنج والسوبر فينيشنج، وبيوصل لعمليات التشغيل الغير تقليدية، وبيتناول الالتراسونيك ماشينينج والووتر جيت والEDM والECM والقطع بالليزر وبشعاع الإلكترونات. يعني بيغطي عمليات التشغيل غير التقليدي بصورة كويسة جدا. لو اتكلمنا عن مجال الCNC فكتاب ماشينينج اند CNC تكنولوجي من الكتب المهمة واللي هتعرفنا الأساسيات بشكل كويس. الكتاب متقسم ل4 أجزاء. في الجزء الأول بيتكلم عن بعض المهارات والمعارف الأساسية اللازمة لمهندسين تشغيل المعادن، والجزء الثاني عبارة عن مقدمة لعمليات التشغيل، وبنوصل للجزء الثالث اللي يهمنا أكتر واللي بيبدأ يتكلم فيه عن أساسيات الCNC من ناحية المحاور والإحداثيات والتحكم والتخطيط للبرمجة، ثم البرمجة نفسها لحد ما نوصل لضبط الماكينة. في الجزء الرابع والأخير بيتكلم عن التصميم اللي بيسبق عملية التصنيع، بالإضافة لبرمجة الفرايز الCNC. كتاب قوي جدا وضروري يكون من الكتب الأساسية عندك لو مهتم بالمجال ده. آخر كتاب بالنسبة لتخصص التشغيل هو كتاب قواعد تشغيل المعادن. كتاب بسيط وباللغة العربية، وفيه كل القواعد الرياضية والميكانيكية وملخص لكل شيء ممكن يحتاجه مهندس التشغيل. بالنسبة للحام والكشف على اللحامات فكتاب Welding Principle and Applications كتاب مهم جدا، وبيدي معلومات تفصيلية عن كل عمليات اللحام الأساسية، بالإضافة لشرح تصميم وصلات اللحام وحساب التكاليف وقراءة الرسومات الفنية. بالنسبة لفحص اللحامات فكتاب Welding Inspection Handbook التابع لجمعية اللحام الأمريكية الأمريكان ويلدنج سوسايتي هيكون اختيار مناسب جدا. الكتاب بيتكلم عن المواصفات اللي يجب توفرها في الانسبكتور، وبيتكلم بشكل تفصيلي عن عمليات فحص اللحامات وعمليات توكيد الجودة الخاصة بيها، وبيوصل للاختبارات الإتلافية واللا إتلافية، وبينتهي بالأكواد والستاندرز الخاصة بفحص اللحامات.
طبعا مفيش عملية إنتاج بدون قياسات، وعشان كده آخر كتاب هنختم بيه هو كتاب Engineering Metrology and Measurements. كتاب بيعرض كل عمليات القياس من أول الأساسيات والستاندرز المستخدمة والتفاوتات والتجاوزات، وبيوصل للقياس بالأدمة والميكروميتر وقوالب القياس وطرق قياس الزوايا، بالإضافة للقياسات الخاصة بالألغوز والتروس، وطبعا قياس خشونة الأسطح، وبينتهي بقياسات القوة والعزم والحرارة والضغط. الكتاب فعلا شامل لكل عمليات القياس، واللي أكيد هتلاقي فيه أي معلومة بتبحث عنها في المجال ده. احنا كده خلصنا قائمة الكتب. لو عاوز الكتب دي سيب لنا ايميلك في الكومنتات وهنبعتها لك.